السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غنديرو لي ليبيد بالنسبه بيوشيمي اس 3. طلبونا عليها بزاف دونك نديرو لهم خاطرهم. درت ديجا قبل هذا لو كور ديال لي ليبيد، درت لي غلوسيد فيهم 4 لي فيديو، راه درتهم في بلاي ليست، يعني في سلسله جمعتهم كاينين في لاشين. دخلوا لي بلاي ليست وغتلقاوهم، وغتلقاو بطبيعه الحال نجحتو ان شاء الله في اس 3، غتلقاو في اس 4 كاين البيوشيمي فيزيولوجيا معناها موجود داكشي كاع، ما تمشي انت تقرا. المهم قرا من داركم. C'est très bien, c'est les LTP. La définition, شنو هما les lipides؟ بطبيعة الحال comme une définition simple بلا متعقدوها. Les lipides ce sont des molécules organiques insolubles، يعني ما تيدوبوش لا في الماء، et solubles و تيدوبو في les solvants organiques بحال الكول معروف، كلوروفورم، بنزين إلى آخره، و تيتكونوا نية majoritairement par des atomes de carbone et d'hydrogène، يعني الكربون سي و الهيدروجين H هما اللي تيقادوهم عامة. المهم لوغول ديالهم كيلعبوا بزاف ديال الادوار، تيشكلوا لنا بطبيعه الحال واحد النسبه من البوا ديالنا، من الوزن ديالنا 20%، وهذا الشيء تيختلف بطبيعه الحال البوا هذا الكميه ديالهم على حسب لاج، على حسب واش فام ولا مال، على حسب واش بيبي ولا جون ولا في. المهم الصون ريزيرف، يعني تيعطوني بزاف، تيشكلوا لي بزاف، يعني واحد تعطوني بزاف واحد الطاقه للجسم ديالي. عكس سميتو السكريات، راه كاينه واحد الموديل تقراو في اس 4 على هاد الشيء هذا. بالنسبه للجليكوليز حتى هو شرحتو كامل، بيوشيمي سميتها بيوشيمي ميتابوليك اي انزيمولوجي، شرحتها حتى هي كامله، الموديل كامل من ا تا زد. المهم ils ont un rôle de précurseur، يعني تيحفزوا ليا بحال الكوليسترول، تيحفز لي بزاف ديال لي زهرمون. سي تري بيان. عندي دو اسيد غا، المهم بلا ما تمشي الهضره كامله، هادو اللي بسميتو اللي بهذا، اللي بهذا اللون هذا برتقالي، فهادو جوج ديال لي زاسيد هادو عبدي قدهمليش الجسم، دونك خصني ضروري ناكلهم في الماكله ديالي، في الاليمونطاسيون بيان سور اللي غنيه بهم. سي تري بيان. او اخر حاجه فراه تيدخلوا ليا في لا كونستيتيسيون ديال لا ممبران سيتوبلازميك. بطبيعه الحال نعرفو الكوليسترول، لي سفانغوليبيد الى اخره تيدخلوا في لا كونستيتيسيون ديال البيكوش ليبيديك. سي تري بيان. ندوز دابا لاهم حاجه اللي هي لا نومونكلاتور. بطبيعه الحال قبل ما ندوزو ليها فراه تيهموني انايا هي لا لي زاسيد غرا، هادي هي لا فامي، شجره العائله ديال ديال لي ليبيد، وهادو هما المهمين لي زاسيد غرا، هما تيولدوا ليا اغلبيه الحوايج، كما تشوفهم شي بحال والدين. المهم ندوزو بطبيعه الحال غنبدا بلا نومونكلاتور ديال لي زاسيد غرا ساتوري كما تشوفوا معايا. لا نومونكلاتور غرا ساتوري يعني اللي ما فيهم حتى دوبل ليزون. ولكن قبل ما ندخل في لا لي ديتاي ديال سميتو ديال لا نومونكلاتور خصنا نعرف شي حاجه على لا نومونكلاتور. بطبيعه الحال هذا هو لي ان اسيد غا، هذا ان اسيد غرا ساتوري يعني ما فيه حتى دوبل ليزون، ان اسيد غرا ساتوري. بطبيعه الحال تيتكون لي من 16 اتوم دو كربون، كاين 16 اتوم دو كربون. سي تري بيان. الكربون ها كاين هنا كربون، في الماده لكم شرطه كاين هنا كربون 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 كربون. المهم نتوما عارفين اش قريتو في الشيمي اورغانيك في اس 2. المهم كاين بطبيعه الحال ديزاش هنايا على حسب الكربون. اهم حاجه تعرفوا ليها فونكسيون اسيد، هذه هي اهم حاجه خصكم تعرفوها، هي ملي تنبداو ديما الترقيم، يعني تعطيوها رقم واحد كما تشوفوا، حيت هي لا فونكسيون برينسيبال تعطيوها رقم واحد. ها هي لا فونكسيون اسيد. كاين السي او موان، يمكن السي او بحال سي او اتش بحال ما كاين حتى اختلاف، هي ماشي نبداو بالترقيم. دونك هذه هي لا فونكسيون اسيد. سي تري بيان. من الكربون 2 حتى الكربون 16، ولا من الكربون 2 حتى الكربون 18 الى اخره 10 الى اخره، تتسمى الشين هيدروكربوني، تتكون من الهيدروجين والكربون، يعني كربون سي، هذا تسمى هيدروكربون. سي تري بيان. هادو هما اهم حوايج خصكم تعقلوا عليهم. نقول دابا الكربون رقم 2 فعنده واحد السميه تنسميوه اش الفا. مزيان الفا هذيك ماشي لا فونكسيون اسيد، لا فونكسيون من سميتهم كربون 2 الفا. الكربون 3 تيتسمى كربون بيتا، الكربون 4 تيتسمى كربون دلتا، والكربون الاخراني اي الاخراني سوا 16 جوا في 16 سوا جا في 10 سوا جا في 18، يعني الاخراني فاش تسالمو الكل تيتسمى اوميغا. هنا جا في 16 دونك يتسمى اوميغا. سي تري بيان. عقلوا عليهم عندكم تنساوهم، لان خصوصا الاوميغا مهمه. المهم كما تشوفوا معايا
هادي اللي ممثله بهاد الكربون يعني هاد لاسيد غا اللي درت هنايا، فهو هنايا، كنت تكتبوها اغ هي الشين هيدروكربوني ولا فونكسيون اسيد. سي تري بيان باينه. ها هما لي ليبيد بطبيعة الحال، هاكا لي زاسيد غرا تيكونو دايرين. لا تيت فهي تتكون هيدروفيل محبة للماء بولير، والاخرى هيدروفوب. لا كو ديالهم تتكون ابولير يعني هيدروفوب ما غير محبة للماء بالعربية. تتسمى اون موليكيل امفيفيل. امفيفيل يعني عندها كي بوسيد، سي اون موليكيل كي بوسيد اون تيت ou à la fois des caractéristiques polaires et apolaires. Hydrophile et hydrophobe. C'est très bien. Deuxième. D'abord, les acides gras saturés. Les acides gras saturés. Les acides gras saturés sont des continuellement ما عندهمش les double liaisons. يعني تكونوا يم دي liaisons simple. ها هما هاي بالزرق هنا محطوطة. pardon. دي liaisons simple ماشي تكونوا لي. liaisons simple. Généralement nombre paire de carbone تكونوا من 4 حتى ل 30 maximum. C'est très bien. Un deuxième. La formule générale est كيما تشوفوا معايا هاد لا فورمول جينيرال سي اش 3 هو اوميغا، هو اخر واحد تيكون سي اش ان جوج و كاينه ان تما، هذاك سميتو لوست لاشين هيدروكربوني ولا فونكسيون اسيد سي او او اش. يعني كيما تشوفوا ما كاينينش دي دوبل ليزون. سي تري بيان. لا نومونكلاتور، ها القاعده ديال لا نومونكلاتور ديالو. كاين لو نون سيستيماتيك، ها هو كاين لو نون سيستيماتيك، كاين لو سامبول وكاين لو نون كورون. بطبيعة الحال في كل وحدة راه اش تعني. ها هو الكود ديالها، ها هو ها الكود ديال سميتو ومشروحين لي كود اش تعني، وغنديرو اكزومبل غتفهموهم مزيان. نبداو على بركة الله. ليكزومبل ديالنا اكزومبل ساهل، ناخد القاعدة ديالي على الطرف اليمين وتنبدا تندير في ليكزومبل ديالي. غنبداو بلو نون سيستيماتيك. بطبيعة الحال كما قلت لكم ان فهو تعني ليا، تبعوا معايا في الجدول، ان فراه كيعني ليا شوف معايا ان عندك لاسيد غرا اي نورمال. يعني اش تنقصدو بنورمال؟ ما فيهش دوبل ليزون. شين نون برونش زعما باردون نون برونشي يعني بلا ما تصدعوا على بها راسكم. ان سي نومبر دو كربون، شحال من كربون يعني شحال من كربون عندي. ان سي ا ان indique que la chaîne est saturée. سي تري بيان. شاد ان هادي نقولها لكم باش نقصدو بديك نون برونش، يعني ما كاينش شي واش شي حاجه 6 ولا ترونس ولا شي اسيد غا يعني متفرع الى اخره. شي يقصدوا بها. المهم نقرب لكم مزيان داكشي معكل شوي ما عندكم ما ديروا به. المهم ان انديك كو لا شين اي ساتوري. هذيك ان قريتوها في شيمي اورغانيك لي زالكان. لي زالكان يعني تكون عندهم ما تكون عندهم حتى شي دوبل ليزون، تيكونوا سميتو تكون لينيير، ما عندهم حتى شي دوبل ليزون. تنديرو ان. الا كانت دوبل ليزون يعني جوج ديال لي ليزون هكا، فراه تتسمى هادي لي زالسين. تكتبها هكا لي زالسين وتنديرو ان باردون ان هكا. وكاينين لي زالسين تكون ان هكا، يعني تكونوا 3 ديال لي ليزون. عرفتي قريتوها في النومونكلاتور ديال شيما اورغانيك. لو سامبول دونك نبدا بعدا نون سيستيميك دونك اسيد. هادي ديما واحد فونكسيون اسيد، ها هي هنايا قلبنا لا موليكول جات اسيد هنايا عادي بحال نتوما تقلبات وسميتو. بدينا من هنا تلقى فونكسيون اسيد. سي تري بيان. ان كاني ارا نورمال هي اش كاين عندي 16 كربون، دونك بتقرا هيكزا. يعني هيكزا تعني 6 باردون تكتبي بي دي 6 او ديكا. هاهي ديكا تشوفوا معايا ديكان. دونك ديكان تعني 10. دونك ديكا تعني 10 دونك هي 16 باردون تعني 10 هي 16. سي تري بيان. ان كيما قلت لكم ما كاينه حتى دوبل ليزون. ويك سهله. ويك هو السوفيكس ديال لازيد لا ساتوري لا انساتوري ديك ويك. سي تري بيان. نقولوا معايا عليها. ندوزو لو سامبول باينه. لو سامبول كما تشوفوا معايا في الجدول ف سي ان هاي بالخضر. سي ان تتعني ليا لو نومبر دو كربون. عندي 16 كربون تندير جوج نقاط. صفر صفر اش تعني صفر؟ صفر indique que la chaîne est saturée.
يعني راه ما فيها حتى دوبل ليزون دونك زيرو، ما كاينه حتى دوبل ليزون كيما شوفو كاينين هي لي ليزون سيمبل، ما كايناش شي دوبل ليزون ما كايناش دونك راه زيرو. سي تري بيان. لو نون كورون رابيل يعني سون اوريجين منين جاني هاد سميتو لو نون كورون سيت با الميتيك راه كاين في بزاف ديال لي وين، زيد ديال واحد يقرقع في شي واحد الشكل ما عرفتش زيد ديال لي فيغين ما عرفتش، المهم شي نباتات في شكل، قلبوا عليهم في جوجل. ها هو لي زاسيد غرا ساتوري كامل، هذا الطابلو ديالهم كاملين، ها عندكم حتى لاش حتى 22 كربون، وها الكود ديالهم على فورمول، فورمول سميتو بروت، قريبه لديك بروت مع سيمي ديفلوبور مبقيتش عقد على سميتها، المهم ماشي ما اورغانيك. وها لو نون ديالو بيوتانويك المعروف عالميا لو سيد بيوتيريك، يعني منين جاني. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا، فهادو هما لي زاسيد غرا عامه، ولكن ساتوري باقي لي ما ساتوريش يعني ان ساتوري.